ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ اهلا بكم معايا في قناه دودي وصفاتها السهله. وحشتوني جدا جدا جدا. اتاخرت كتير، بس انا ما كانش عندي اي طاقه ولا اي نفسيه ان انا اعمل فيديوهات او اصور او اعمل اي حاجه. بس ان شاء الله هنرجع مع بعض كده وهنبتدي. اول حاجه هنا عندي فلفل احمر حامي وفلفل احمر رومي، هنشوف هنعمل بيهم ايه. بدات كده الفيديو كان عندي فلفل الوان، لقيته هيبتدي ان هو يطرى كده ويبوظ في التلاجة، قلت خساره. رحت مقطعاه كده مكعبات صغيره واحطه كده في اكياس في الفريزر. بستخدمه في البيتزا، بستخدمه في حشوات، بستخدمه مع اللحمه العصاج، مع اي حاجه بينفع مش بيقول لا. قلت بدل ما يترموا كده لا استفاد بيهم، حطيتهم كده في اكياس، قسمتهم على 3 وهبتدي اشيلهم على طول في الفريزر. وبعد كده تعالوا بقى نشوف الفيديو بتاعنا هيبدا ازاي. بس لو اول مره تشوفي قناتي اتمنى ان انت تعملي لي لايك وتدوسي على كلمه اشتراك وتفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد مني ان شاء الله. اول حاجه هنا بدات ان انا اعبي دول واشيلهم عشان ايه ما يتبوظوش مني ولا ينزلوا ميه. وبعد كده هنمسك بقى الفلفل بتاعنا كده تحت الميه، نغسله غسله حلوه جدا وننضفه ونشيل العناقيد بتاعته ونخليه زي الفل. وكمان الفلفل الرومي هقطعه كده مكعبات، والفلفل الحامي برده هقطعه حلق كده يعني القرن كده هعمله على 3، او الفلفلايه اقطعها على 3 عشان تبقى سهله معايا في الضرب. عايزه اقول لكم بقى على حاجات هنعملها كتير من الفلفل الاحمر ده. تابعوني كده لاخر الفيديو وتستفادوا جدا جدا. زي ما قلت لكم غسلت الفلفل كويس جدا ونضفته وقطعته بالطريقه دي. والفلفل الاحمر برضو قطعته على 3 او 2 زي ما انتم شايفين على حسب حجم الفلفلايه. قطعته بالطريقه دي. بعد كده هنا قلت بقى اعمل كمان الغدا وانا واقفه معاكم، وبرضو تاخدوا افكار كده للغدا بتاع الايام دي. جبت حله كبيره كده على النار، حطيت فيها ميه غليت ونزلت بيها. نزلت فيها باللحمه مقطعاها كده مكعبات كبيره زي ما انتم شايفين. وكمان هحط لها كمان بجيب من عند الجزار كده. اما بكون جايبه لحمه طازه بجيب من عند الجزار كده ماسوره بتاعه اللحمه. دي بقى بتخلي الشوربه بتاعتك حلوه جدا، وبتخلي الشوربه دسمه كده وتقيله. ممكن تعملي بيها شوربه لسان العصفور، تعملي بيها ملوخيه. يعني بتخلي لك الشوربه بتاعتك اغنى. بعد كده هنا بعد اول ما بدات تغلي بدات بقى تطلع الريم بتاعها، فبدات ان انا اشيله كده واستغنى عنه عشان عايزه الشوربه بتاعتي تبقى صافيه كده ومنوره وجميله. هفضل كل ما تطلع ريم اشيله لغايه ما تصفي خالص الريم بتاعها عشان تبقى الشوربه معايا صافيه وحلوه. بعد كده بقى هنبتدي ان احنا نحط الحاجات بتاعتها. طبعا عارفين البوكيه جارنيز اللي احنا بنحطه والتوابل والحاجات دي كلها هنحطها دلوقتي بس بعد ما تخلص الريم بتاعها خالص. عايزه اقول لكم ان انا الايام اللي فاتت ما كانش ليا نفس خالص ان انا اعمل اي حاجه. كنت بعمل اكل وكل حاجه بس ما كانش ليا نفس اصور اي حاجه. هنا بقى بدات ان انا احط البصل، قطعت كده بصلتين كبار مكعبات، وحطيت حبهان وحطيت ورق لورا وحطيت كوبيبه صيني وحطيت فلفل اسود. وكمان لو في جزر بحط، في طماطم بحط، المتوفر عندي بحطه عشان تديني شوربه حلوه وريحه حلوه كده وطعم كمان جميل. هنسيب بقى اللحمه بتاعتنا كده تاخد غلوتين كده على النار وهي عاليه، وبعد كده هدي عليها النار خالص وسيبها تستوي براحتها. واللحمه عندي على نار عاليه قوي عشان تبقى دايبه كده ومسكره وتبقى جميله. هنا حطيت طماطم زي ما انتم شايفين، وكمان ورق لورا وحبهان وزي ما قلت لكم الحاجات اللي احنا بنحطها دي كلها. وطيت بقى عليها وسبتها تاخد وتدي مع نفسها. هنا بقى جبت الكبه بتاعتي، هبتدي انزل بجزء من الفلفل الحامي على جزء من الفلفل الرومي. انا هعمل ميكس ما بين الاتنين لان انا هستخدمه في كذا حاجه دلوقتي وهتشوفوا. اول حاجه هنعمل دلوقتي مع بعض ايه؟ هنعمل هريسه الشطه. هريسه الشطه او الهريسه الحاره اللي احنا بنحطها في الفريزر، بحطها عندي من السنه للسنه. بتنفعني في حاجات كتير جدا في المطبخ. بتنفعني لما بعمل باميه، بتنفعني لما بعمل فول، بعمل دقه سمك، بعمل دقه بتنجان مخلل. بتنفع في حاجات كتير قوي قوي قوي. ممكن صينيه البطاطس بقى لو خدتي حته عليها بتوديها في حته تانية خالص. يعني المهم ان هي ليها استخدامات كتير معانا في المطبخ. وطبعا طالما موجوده عندي هنستخدمها في الفيديوهات اللي جايه كتير، وهنجرب فيها حاجات كتير قوي. بفضل بقى افرمه فرم ناعم جدا لغايه ما تنعم معايا خالص. لو عايزه تضربيها في الخلاط اضربيها. انا هنا حسيت ان الكبه عندي السكينه بتاعتها مش حاميه قوي، فضربته في الخلاط زي ما انتم شايفين كده. بدات ان انا احطه في الخلاط بقى وسنه سنه كده، اشغل واطفي اشغل واطفي لغايه ما اداني النتيجه الناعمه الحلوه دي اللي انتم شايفينها. بعد كده بقى بحطها في الاكياس وببططها. عايزه اقول لكم كمان ان انا هنا حطيت لها حبه من الملح صغيرين جدا عشان ايه؟ كماده حافظه بس مش اكتر. يبقى الهريسه بتاعتي بعمل لها ايه؟ بحط لها حبه من الملح وما بحطش اي حاجه تانية. دي الهريسه اللي هي الحاره او الهريسه الحاميه اللي هي بتبقى معايا في الفريزر على طول لاي استخدام.
طب خلاص، هو انت كده خلصتي الفلفل اللي انت جايباه ده كله؟ خلاص خلصتيه على الطريقه دي؟ لا طبعا لسه. هعمل معاكم حاجه كمان من الفلفل، هتشوفوها حلوه جدا جدا، وبتسعف في اي وقت بتكوني مستعجله فيه، وبتبقى متوفره عندك لاي وقت بقى انت مستعجله، وراكي حاجات كتير انه عايزه تعملي اي صنف كده بسرعه، بتطلعيها وبتستخدميها. هنا بقى هنعمل ايه؟ عندي بقى حبه الفلفل اللي هم الخضر دول. عايزه اقول لكم ان الفلفل الاخضر ده حامي جدا جدا جدا. اخدته كده واخدت عليه حبه من الرومي وضربته زي ما انتم شايفين. بعد كده نزلت عليه بتاع 10 ليمونات كده كبار عصرتهم. وبعد كده هحط له بقى توابل. حطيت له توابل ايه؟ حطيت له كمون، حطيت له كزبره، حطيت له ملح، حطيت له خل، وبس. مش هحط اي حاجه تانية. وحطيت له توم كمان. طب هنعمل ايه بالخلطه اللي انت عملتيها دي بقى تستخدميها في تحديق السمك، تتبيل السمك، بتنجان مخلل، حبه فول مدمسين كده، وحطي عليهم معلقه صغيره من الدقه دي، بتبقى خطيره. هتخلي لي بتنجان، هتخلي لي فلفل، بتنفع قوي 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 وبتبقى حلوه قوي. يا سلام بقى لو انت بتعملي باميه وخدتي معلقه بعد ما قبل ما تطفي عليها كده وحطيتيها مع الباميه، بتوديها في حته فظيعه. عايزه اقول لكم ريحتها كانت حلوه جدا جدا وانا بعملها. حطينا، هقول لك تاني المكونات اللي احنا حطيناها ايه. حطيت فلفل اخضر على فلفل رومي احمر، حطيت ملح، حطيت كمون، حطيت كزبره، حطيت ليمون، حطيت خل. ما حطيتش اي حاجه تانية. وببتدي بقى اعبيها كده في بطرمان. انا مش هعبي كله في بطرمان عشان ما يفسدش مني. انا حطيت بطرمان واحد هحطه ده في باب التلاجة لاستخدامي دلوقتي. طب والباقي الكميه اللي عندي دي، باقي الكميه اللي عندي دي هتقعد فتره طويله. بروح حطها في اكياس كده في الفريزر. لما البطرمان ده بيخلص بطلع الكيس افضيه في البطرمان وابتدي ان انا استخدمه. المهم ان هي بتبقى متوفره عندي، ومتوفره عندي بكميه كبيره. يعني اما باجي بقى اعمل سمك او حاجه هقول لكم ان ازود عليها ايه. دي كده تاخديها بتنجان مخلل على طول، مفيش اي مشكله. تاخديها على الفول على طول، مفيش اي مشكله. طب انا هعمل بيها سمك، بزود لها حاجتين اتنين بس. بزود ليمونتين تلاتة، بزود معلقه من الكركم بس. ما احطش اي حاجه تانية عليها. ملحها مظبوط، كمونها مظبوط، كزبره مظبوطه، ما بحطلهاش اي حاجه. وهنعمل بيها برضو سمك قريب وهتشوفوه هتقولي رايكم فيه. الحاجات دي بتوفر وقت وبتوفر مجهود واقفه في المطبخ. اللي هو انت تبقي خلاص انت داخله تعملي الحاجه، حاجتك جاهزه تحت ايديكي على طول، بتطلعي وتشتغلي منها على طول. زي ما بنعمل كده التفريزات برضو بتنفع جدا جدا في الفريزر. خلاص هنا خلصنا الفلفل الهريسه وخلاص، وكمان الفلفل الالوان زي ما انتم شايفين كده. هدخلهم على طول على الفريزر ونبتدي بقى نكمل الغدا بتاعنا. تعالوا بقى نشوف هنتغدى ايه النهارده. انا النهارده حبيت اعمل غدا سريع. الدنيا حر جدا ومش عايزه اقف في المطبخ كتير. زي النار موطيه عليها كده، النار على نار هاديه جدا بتستوي. طيب هنا جبت معلقه سمنه حلوه ونزلت بمعلقه توم كده محترمه زي ما انتم شايفين. اقلبها كده اشوحها لغايه ما تاخد لون ذهبي، وبعد كده نشوف هنعمل فيها ايه. هفضل لغايه ما تاخد معايا لون ذهبي فاتح زي ما انتم شايفين، وهنزل عليها بمعلقتين 3 كبار من الخل. هنعمل ايه بيها؟ عندي كمان عصره كده لتر كده من الطماطم. هبتدي انزل على طول بعد ما نحط الخل لتر كده من الطماطم. هنعمل فته حلوه قوي وتنفع في العيد، وطريقتها سهله وبسيطه وجميله. وشوفوا انت كمان شكلها هيبقى عامل ازاي. الصلصه بحط لها ايه؟ زي ما قلت لكم التومه بشوحها كده لغايه ما تبقى لونها ذهبي، احط لها 3 معالق خل. بحط الطماطم بتاعتي وبعد كده بحط لها الملح وخلاص على كده. حسيت ان لون الطماطم بتاعتي مش حلوه قوي، انا عايزاها حمراء، فنزلت كده بمعلقه من البابريكا. هسيبها بقى تغلي وتتسبك كده مع نفسها لغايه ما نكمل احنا بقيه اكلنا النهارده. اتمنى بقى لو بتتفرجي على الفيديو لغايه دلوقتي وعجبك تحطي لي لايك وكومنت حلو زيك كده، وتقولي لي وتشتركي كمان في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد مني ان شاء الله. هنا كانت عندي خلاص اللحمه استوت، بدات ان انا احدقها بقى واسيبها كمان 10 دقائق كمان تغلي بالملح ده. شايفها تحفه ازاي؟ تحفه. بصوا لون الشوربه تحفه تحفه. وكمان بصوا بقى الماسوره اللي انا حطيتها خليتها دسمه وجميله ازاي. هسيبها كمان ايه 10 دقائق كده تغلي بالملح. دلوقتي ناقص لنا ايه؟ ناقص لنا الرز وناقص لنا العيش. تعالوا بقى هوريكم طريقتي في الرز ازاي، والطريقه اللي هتعملي بيها الفته عشان تبقى زي بتاعه المحلات الجاهزه، ويمكن احلى كمان، وهتبقى مميزه بيها جدا لو عملتيها بالطريقه دي. جبت هنا حله على النار، حطيت فيها معلقه سمنه حلوه، وكمان حطيت حبه زيت صغيرين او حوالي معلقتين من الزيت. طب حطيتي زيت ليه على السمنه؟ عشان يديني لمعه كده للرز ويخلي الرز بتاعي بيبرق. بعد كده حطيت ايه؟ حطيت ورق لورا. حطيت كام واحده كده من ورق الرول. طب حطيتي ليه الورق اللورا ده؟ بيديكي تيست حلو قوي ونتيجه حلوه قوي. حطيت الرز بعد ما غسلته طبعا وصفيته، وحطيت الملح، وهحط كمان ايه فصين 3 حبهان.
الورق اللورا والحبهان بيفرق جدا جدا في طعم الرز الابيض. الزيت كمان بيفرق في شكله جدا جدا وفي طعمه، بيخليه مفلفل كده مش معجن ولا اي حاجه. خلي بالك من الحاجات الصغيره دي، بتفرق جدا جدا في الحاجه اللي انت بتعمليها. هفضل بقى اشوح كده في الرز زي ما انتم شايفين لغايه ما ياخد معايا يديني صوت الطشطشه اللي احنا عارفينه ده. بعد ما اخلصه كده هكون بقى محضره ايه، انا هحط طبعا طالما عندي بقى تحفه زي ما انتم شايفين كده، هحط من الشوربه اللي عندي دي، بتخلي الطعم حلو قوي قوي والريحه حلوه جدا جدا. بس انا هنا هستخدم نص من الشوربه ونص من الميه. اسفه. طب ليه هنستخدم نص شوربه ونص ميه؟ عشان انا مش عايزه الرز بتاعي يطلع غامق قوي من الفلفل الاسود اللي انا حاطاه في الشوربه، فانا هطعمها بنص كميه العقد بتاعها او السائل بتاعها، نص ونص. خلاص كده ظبطه خالص وسبته بقى على النار عاليه. اول ما يبتدي كده يتشرب هروح موطيه النار خالص ومهديها خالص وايه، واسيبها تكمل سواها مع نفسها. خلاص عندي كل حاجه جهزت. قطعت العيش زي ما انتم شايفين. هنجيب بقى صينيه كده او طاسه او حله ايا كان اللي انت هتستخدميه. احط العيش بتاعي واحط معلقه سمنه محترمه، معلقه كده حلوه ما تستخسريش. بعد كده هنعمل ايه، هنفضل نشوح في الرز كده هنفضل نشوح في العيش كده لغايه ما يبتدي ياخد لون معايا. انا عايزاه يتحمص ويقرمش وياخد معايا كده الدرجه الجولد الحلوه دي. جربي صينيه الفته بالطريقه دي كده ايه اول يوم العيد بتاعك كده ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. وقولوا لي رايكم فيها بقى، حاجه كده هتقلبي بيها الدنيا بريحتها وجمالها. هنعمل ايه كمان، اول ما ابتدى ان هو ياخد لون معايا رحت كده موسعه كده في النص وحطيت معلقه من الثوم المفروم. وشمي بقى الريحه وشمي بقى احلى ريحه فته ممكن تعمليها. هاخدها تشويحه كده بسيطه على النار، وبعد كده هتشوف هنعمل ايه فيها على طول. خلاص ده اللون اللي انا عايزاه. بدات بقى انزل ب3 كبشات او 4 كده من الصلصه. هترشها الاول بالصلصه، شمي بقى ريحه الصلصه مع الثوم اللي انت حمرتيه مع العيش، حاجه كده بقى مش قادره اقولك. بعد كده هبتدي بقى اجيب ايه الشوربه بتاعتي. احط كده كبشتين 3 او كوبايتين 3 كده من الشوربه. انا مش بحب العيش بتاعي يبقى مهري او ان هو دايب، لا انا بحب فيه قرشه صغننه كده، بتبقى طعمه احلى وبتديكي تست حلو قوي. هنا بوريكم الشوربه بصوا صافيه وجميله ازاي، تحفه. بعد كده بقى هنعمل ايه، هنقلب لازم احط كمان حوالي 3 معالق كده من الرز. طب ليه بتحطي الرز؟ انا ما اعرفش ليه بحطه. انا يعني طلعت لقيت مامتي ربنا يديها الصحه يا رب ويخليها لي، هي دي طريقتها في الفته، ان هي لازم تحط رز في وسط الفته. فانا خلاص انا اتعودت ان انا اعملها كده، بس بصراحه بتبقى تحفه. جربوا الطريقه دي ومش هتندموا. بعد ما شربت كده العيش طبعا بطفي النار. بعد ما شربت العيش كده مع الرز مع الصلصه مع الشوربه، هجيب بقى الاطباق التقديم اللي انا هحط فيها. بحط كده حبه كده من العيش اللي بقى الرز التحفه اللي عندي ده، ونبتدي نحط طبقه كمان من الرز زي ما انتم شايفين كده. طبعا بقى انت عايزه العيش اكتر براحتك، عايزه الرز اكتر براحتك. انا بديكي الفكره وبديكي الطريقه، وانت بقى براحتك بالكميات اللي انت عايزاها. عايزه الرز اكتر من العيش ماشي، عايزه العيش اكتر من الرز ماشي، على حسب رغبتك وعلى حسب ما بتحبوا عندكم. انا هنا بحطها متعادله، يعني الرز قد السكر قد الرز قد العيش. خلاص كده خلصت بقى. هبتدي احط الصلصه بتاعتي بقى بعد ما اتسبكت وبقت جميله كده. هبتدي اعمل فيها اي شكل كده ايه يبقى تغيير يعني. هبتدي بقى ان انا اعملها زي مربعات كده، ادتني شكل حلو قوي وعجبتهم شكلها. يا رب الفيديو بتاعي يعجبكم النهارده بعد الغيبه الطويله دي. قلت اعمل لكم فيديو خفيف كده وما ياخدش وقت، وفي نفس الوقت تاخدي افكار للايام اللي جايه. وان شاء الله الفتره اللي جايه باذن الله هننزل فيديوهات كتير ووصفات كتير. وعايزه دعوه كده حلوه منكم عشان يعني ابتدي ان انا اصور تاني واشتغل تاني. خلاص كده بقى بدأت اجيب بقى فلفل اسود كده ورشه كده من فوق الوش بقى، ومش قادره اقولك على الريحه وجمالها ولا طعمها وجمالها. خلصت كده طبق، هبتدي اعمل طبق كمان زي ده كده بالظبط، وابتدي بقى نقدم الغدا بتاعنا النهارده. بكده اكون بقى خلصت غدانا النهارده، وحطيت اللحمه زي ما انتم شايفين، وعملت طبقين فته كده محترمين. يا رب الفيديو يعجبكم وتقولوا رايكم في الكومنتات. ولو اول مره تشوفي قناتي اعملي لي لايك ودوسي على كلمه اشتراك ودوسي على كلمه الكل وفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد مني ان شاء الله. والفتره اللي جايه ان شاء الله تبقى فتره حلوه جدا، وهننزل وصفات كتير ويا رب تعجبكم. وعايزه كومنت حلو كده زيكم تكتبوا لي يشجعني ان انا اصور. باي باي.